بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاطئة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. اليوم الرابع من أيام شهر رمضان المبارك في جنوب دمشق المحاصر، كما ترون تشاهدون أيها الإخوة والأحبة في الله في ضمن فعاليات مشروع إفطار صائم برعاية الهيئة الخيرية الإسلامية العالمية فريق التعاون الخيري بإشراف الشيخ عبد المانع العجمي. يقوم الإخوة إن شاء الله في فريق العمل في المطبخ بإنزال مادة الرز على الحلات، ومن أجل تصنيع وتجهيز 1000 وجبة من الطعام من أجل توزيعها على أبناء مخيم اليرموك المحاصر وأبناء مخيم فلسطين. فنسأل الله أن يبارك بالمحسنين وأن يجزيهم عنا خير الجزاء وأن يجعل ذلك في صحائف أعمالهم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. صلى الله على نبينا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية، فهل أينعت يدنا مرة وأهدت له لمسة؟ أتتنا المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية. تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية. تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية. أتتنا المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأحبتي في الله، لليوم الرابع على التوالي في جنوب دمشق المحاصر نقوم بالتعاون مع فريق الهيئة الخيرية الإسلامية العالمية فريق التعاون الخيري بإشراف الشيخ عبد المانع العجمي بتقديم وجبات الطعام لأبناء مخيم اليرموك المحاصر وأبناء مخيم فلسطين. وكما ترون تشاهدون الازدحام على هذه الوجبات التي إن شاء الله تساعد في سد حاجة الناس، وخصوصا في هذه الأيام وموجة الغلاء التي تعم على الناس والحصار المطبق على جنوبنا الدمشقي. بارك الله في المحسنين وزادهم خيرا، والحمد لله رب العالمين. الخير ويعوض عليهم يعطيهم يا رب مثل ما تحب. الخاوية تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية. تطيب القناعة في يده ولا تنحني. أهل مخيم اليرموك نشكر فريق التعاون الخيري. مواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي نشكر فريق التعاون الخيري لمساعدة أهل مخيم اليرموك بوجبات رحمة الله، إن شاء الله تكونوا مستمرين فيها. شكرا لكم. يده ولا تنحني نفسه السامية. تطيب القناعة.